ما في بيت إلا ما يكون فيه شوربة العدس برمضان، بس حنعمل شوربة عدس بطريقة حلوة بتطلع معنا عن جد شي ناهي. عندي هلا هون معلقة كبيرة من الزبدة، بنحط لهم كمان بصلة حبة ناعمة كمان، وعندي جزر، وعندي كمان هون بطاطا، وكمان هيك سن توم خفيف. بنخليهم هيك ليشقروا معنا ويطلعوا هيك بلون حلو. وبنضيف هون عليهم كمان كوب من العدس مغسول، كمان بنقلبهم كمان شوي هيك مع السمنة مع الزبدة، ونحط لهم هون لتر ونص كاملة. بنحط هون كمان تقريبا ربع المعلقة صغيرة من الكاري، ونحط كمان ملعقة كبيرة كمون ورشة هيك بهار الأسود، ونحط لهم ملح حسب الرغبة. كمان بنخليهم هيك شي ربع ساعة هيك ليتقلبوا مع بعض. بنجيب بعدين هون ال hand blender وبنحطهم كمان هيك، بنخلطهم خلطة هيك لئيمة، وبنشيل هيك. شايفين هيك بعد ما اخذت كمان هيك 10 دقايق.